ماشي تايه في الطريق ومش شايف عناوين، حضر لعيبة وفريق بس الكورة وين؟ كرة وين يا عمي؟ شايف حالك مش لحالك، وحالك شايف مين؟ هالمرة غير، هالمرة غير. لا والله يا عمي، زلة لسان بس يا شباب. هالمرة غير، هالمرة غير يا ابو عرب. Let's go يا man يا ابو عرب، هالمرة غير. إن شاء الله خير. ما أحلى اللحظات الحلوة في حياتنا، هاي اللحظات اللي بتنحفر في مخك لآخر عمرك، أوقات ما بتتكرر مع الأصحاب والشلة. نلعب وبنمزح مع بعض مزح خفيف بدون مد إيدين، بس كالعادة لازم إشي ينكد علينا الفرحة ويخرب اللحظة الحلوة، وبلحظة بتتحول الضحكة لمش ضحكة، وبتطلع تجري زي المجنون مش عارف شو بدك تعمل. الرعب مسيطر عليك والخوف في عينيك، بتحاول تصل قبل فوات الأوان، بتركض بتركض على أمل إنك تلحق تعمل إشي، بس فات الأوان. طول بالك، طول بالك، شو تسوي؟ فك أجيت، بالله عليك تفك. استنيتك وصبرت عليك وتحملتك وقلت عشان الاولاد، وانت تاخرت. ايش عمل لك انا؟ شو مالك اخوي كلم لي فيها دراما؟ شو في يا حبيبي؟ يا حبيبي يا غالي، كلبشناك وانتهى موضوعك. ايش اللي كلبشني؟ الحين طفى العداد، ماليش 10 ثواني طافي. 10 ثواني؟ ولك انت عارف شو بصير في الدنيا في 10 ثواني يا غالي؟ تغير ناس وبيطلع ناس وبينزل ناس، وبتقول لي 10 ثواني. واشياء اكثر صارت في الوقت اللي ضيعته وانا بقنع فيك يا رجل. يا زلمه مشان الله، اقول لك اعتبرني تزحلقت في هال10 ثواني وانا جاي عليك. اقول لك اعتبرني معي بواسير مش قادر امشي يا رجل. اقول لك اعتبر بابوجي فلت وانا جاي بجري عندك. شو في يا زلمه؟ انت شو لابس؟ بوت. والله لو انك لابس بابوجي ولا غيرها الحين افك لك اياها. هي الشغله تلبيس يعني؟ انت بس بدك تخالف وخلص؟ تخليهاش تكبر في راسك. اقول لك بخلي السياره الان، بروح الحين بقضي بقعد الف في التكاسي، بستاجر سياره منيح وبخليها عندكم انت تخلصوا منها وتودوا لي اياها يا حبيبي. عادي يا غالي، بشحطها وباخذها عندي على الارض، وانت بتيجي تاخذها من غاد وبتدفع المخالفه. من امتى الامور هيك يا حبيبي؟ اوه هذا شكلك زمان مش طالع مشاوير. اسمع، تخليهاش تكبر في راسي، انا اجن واحد العيله، بكسر الكفل وبطلع العين. تكسر القفل؟ ايوه. وانا بطخ على داركم. وي، اوعى اوعى ما تبقى تطخ على الجبهه، بتطخ للجبل كله ما انت كالو عنك، فرد ميه بتعرفش تطخ فيه. اسمع، انا بدي اختصر لان انا مستعجل، منيح؟ انا بدي ادفع المخالفه، تفرقش علي مصاري كلها، قد ما تطلع المخالفه تطلع، بس المره الجايه بنشوف قديش مخالفه. اشوف قديش المخالفه. اعطيني كفو ولا شيء على الزلام. حبيبي الله يعطيك العافيه. انتوا قديش متر الارض عندكم في البلد هان؟ لانه بحق 5 مخالفات من هاي انا بشتي مترين ارض هان، اقول لك بصف فيها السياره طول عمري، اقول لك باجر السياره، بفتح عدادات انا هان، اقول لك بدفن حالي هان، يدفنوني هان، بشتيش كبر للعيله. شو في يا زلمه؟ يلا يا غالي، يلا يلا، في عنا شغل وفي عنا مخالفات مش فاضيين لك. يلا توكل على الله. هاي خاوه مش مخالفه هاي. بتاخذوا شيكات؟ فيك رد على التليفون، هيني جايك فيك. الو. ايوه يا عم، ايوه تاخرت، كلبشوا لي السياره يا عم، شو اسوي انا؟ طب انتوا كمان برضه الله يسامحكم، يعني الحين فطنتوا تطهروا لجوز خالتي، يعني بدري عليه شوي. طيب يا عم انا جاي يا عم، الله يسامحك يا عم انا جاي. ايه يا خلاص حلو ماشي، هيني مروح خلاص، هيني جاي. لا ايه معلم، ايه ايه ايه, إيه شو تسوي؟ شو تسوي؟ الحين دفعت المخالفة. بعرف انت نسيني انا. لا لا لا، دفعت المخالفة الحين. لا مش نسيك، بعرف. لا تحكي تليفون. وحكيت تليفون وعديت لك 1 2 لل10، وحضرتك تأخرت، ولو ما تأخرتش كان اجى غيرك وصف السيارة وانتهى الموضوع وتمام. عشان هيك انا خلفتك. معلم مشان الله اطلع في المخالفة يا رجل، إذا حتى المباريات فيها وقت بدل ضايع، أنت فيش عندك فرصة يا زلمة؟ اطلع في المخالفة بلاش كلبش لك العجلة الثانية. لا طول بالك، طول بالك، أسرع، طول بالك، يلا. هاي مخالفة والله إلا ربيك. شوي شوي على عظام صدرك يا غالي. اصبر الحين بجيب لك مصاري بسرعة. عارف وين المصاري؟ هي هذول. امسك. اما والله الا خليك تتذكرني طول عمرك يا غالي. فك فك، توكل على الله. نتواجه. طيب. يلا اطلع يلا. تذكر وجهي منيح، تذكر وجهي كويس. انا بعرفك بعرفك. توكل على الله. بعرفك. نتواجه. يا زلمة روح خليك الحين بكلبش. يلا معلم. شو يا الحبيب؟ وين المخالفات؟ وين المصاري؟ وين الايراد؟ انا حطك على الفاضي هان؟ يا معلمي كل الناس ملتزمة والعدادات شغالة 100% وفيش ولا واحد مخالف. والله لو واحد يخالف دقيقة واحدة والله لا طلع له مخالفة من عيني. بروح برجع بلاقي العدادات شغالة، أنا شو أعمل؟ مالي لو بتخالف قبل بوقت. أيوة بينفع أنا أخالف الناس قبل بوقت؟ وبس شاطر تخالف بعد ب10 ثواني، يا بتدبر لي مصاري يا بتبتر حالك مروح. هاي بقول لك. اتأخرت يا غالي. 10 ثواني. اتأخرت 10 ثواني. انت عارف شو بصير في الدنيا في 10 ثواني؟ اخ شو بدي احكي لك تحكي لك. شو؟ شكلك مغير سيارتك، مش هاي اللي كانت معك يوم. يوم ايش؟ ذكرني يوم ايش؟ لا مش سيارتي هاي ولا اللي ورا سيارتي. شو؟ طب ليه بتحط في العدادات شواكل؟ بيني وبينك شوف انا فكرت كثير يعني في الموضوع. قلت يا ابو عرب بما انه فيش منك فايده للبشرية، فكيف ممكن تسوي شيء تخلي الناس تذكرك فيه وتعمل خير؟ فحاولت قلت يعني يا ابو عرب، ثواني بس عن قلت يا ابو عرب يعني افضل شيء ممكن تعمله يا ابو عرب انك تسوي خير للبشرية، انك تيجي وتدفع عن الناس والعدادات، يعني بدفع ولا شيء مقارنة بالمخالفه يعني اللي انتم بتسلخوهم اياها. فقلت يا ابو عرب احسن شيء تطلع عن روح امواتك وعنك مصاري خير وتحط مصاري عدادات في المخالفات ان شاء الله، لانه احسن شيء انك تسوي خير مع الناس. شايف علي كيف؟ وتحط لهم مصاري وتريحهم، لانه ثقيلة ثقيلة مخالفة كثير وما لهاش داعي. فهمت كيف؟ ولا اقول إن شهر لا عداد ولا مخالفة ولا بسيطة، شهر كل سنة كل آخر العمر يا حبيبي. ثواني بس عن إذنك. عشان إيش؟ بلاش إيش العداد، فاهم كيف؟ لا بدري، وين شهر وسنة؟ اسمع يا غالي. تفضل يا غالي. بما إنه الموضوع هيك أنا بدي أقترح عليك الاقتراح. تفضل يا حبيبي. عداد إلك وعداد إلنا. نعم حبيبي، شو كنت؟ إلك مخالفة. أيوة. وإلنا مخالفة. ما هي متكسم الشغلة يعني. شوف يا حبيبي، حسب معرفتي في الحياة أمور زي هاي تزبطش معي. بس ثواني بس، ما بزبط معنا هيك يا سيدي. احنا ما بزبط انه نضلنا نعمل هيك، احنا نعمل خير مع الناس مش شو اسمه. ما عليك انت، خلاص انسى هذا الموضوع، انسى انه في عدادات. طمنا عنك، شو اخبار خالاتك؟ كيف حالك؟ وين بلادك؟ وين امورك؟ شايفك قبل المرة وين؟ اوعى تقول لي هاي سيارتك يا غالي. لا خيالي، سيارة فيش غيرها مميزة، فيش زيها الا ثلاث في العالم هاي. ايه هلا بفك لك اياها. اوعى عيب عليك. لا اعوذ بالله، اوعى تكلبش ولا. لا يا غالي، انا مش غالي، انا معلمك يا 30 اليوم طالع. احلى معلم. اوعى الشارع اللي بتشوفني فيه تجيش منه ولا. على راسي يا معلم. اوعى. شر. تفضل. ايه شو هذا؟ حسبي الله ونعم الوكيل، ليه كلبشتوه؟ ما تاخرناش غير 10 ثواني يا زلمة، شو الدعوة؟ فك للشب بسرعة، فك للشب. إيه ابو عرب حبيبي بسرعة فك له. والله كبير ابو عرب، الله يخلينا حبيبي يا غالي. حبيبي على راسي يا معلم. وقفه بدك تعال صفها بس رن لي. يلا يسعدوا فكها يلا بسرعة ولا. ايه شايفك؟ عيني عليك، عيني عليك، انا شرف امي عيني.